En discutant l'évaluation في الكوليجيال كنلاحظوا بان لا نوت ça change يعني سي l'inverse ماشي 12 13 14 ولكن كتبدا ب 14 13 12 يعني l'élève les première année collégiale 14 points, deuxième année collégiale 13 ou troisième année collégiale عنده 12 points. اذا بالنسبه لا نوت هاد 14 13 و 12 كيفاش نقسمها كتمشي ل 3 بارتي بحال درنا في الكاليفيون هي تكون مختلفه في لا نوتاسيون. دائما لي كريتير هما ديفيكولتي كومبوزيسيون و ليكزيكسيون. بالنسبه للديفيكولتي كنلاحظوا بان لا نوت كتكون على 6 soit في البروميير دوزيام ولا تروازيام اني كوليجيال. سوف كو هاد لي زيليمون كيختلفوا عندنا 5 ايليمون بالنسبه بروميير اني كوليجيال اللي كنلاحظوا فيهم 3 ا و 2 بي. لا نوتاسيون كتكون نقطه بالنسبه ل ا و نقطه ونص بالنسبه ل بي. فيما يخص دوزيام اني كوليجيال عندهم 6 ديال لي زيليمون فيما دون 3 لي زيليمون ديال ا اللي كتنقص لا نوت كتولي 0.75 وجوج ديال بي اللي كتنقص لا نوت كتولي نقطه وكنزيدوا لهم واحد سي اللي هو مجموع ديال لي بوين اللي نقصنا وكيعطينا 1.75. فيما يخص تروازيام اني كوليجيال كنلاحظوا بانهم خصهم يديروا 7 ديال لي زيليمون. هنا كنقصوا من ا ليليمون ا وكنطلعوا في ليليمون ديال بي. اذا كيكون عندنا 2 زيليمون دو ا اللي الفالور ديالهم كتهبط كتولي 0.5 و 4 ايليمون ديال بي كتهبط لا فالور ديالهم ولكن كنطلعوا في لي زيليمون النومبر ديال لي زيليمون كتولي 4 ديال لي زيليمون وبالتالي كتكون 0.75 كوم نوت ديال داك ليليمون فوا 4 و سي كنعطيهم 2 بوين في هاد ليليمون سي. الوغ فيما يخص كومبوزيسيون كنلاحظوا بان كتقسم لجوج حوايج دو بارتي اللي هي ليكزيجونس سبيسيفيك و لا كاليتي دو لونشينمون. ليكزيجونس سبيسيفيك سا ريست ستابل في هاد 1.5 بوين ما كتغيرش. في لا كاليتي دو لونشينمون هنا سا شونج بالنسبه للبروميير اني دوزيام اني او تروازيام اني كوليجيال كتبدا ب 4.5 بالنسبه للبروميير اني 3.5 اي 2.5 بالنسبه للتروازيام اني كوليجيال. اذا هاد لا نوت هادي كنزيدوا لها النوت ديال ليكزيكسيون. فيما يخص ليكزيكسيون كيكون على 2 بوين كوم بوين ديكزيكسيون سواء كنعطيه 0 على 2 سواء كنعطيه صفرونس على 2 سواء نقطه على 2 او لا نقطه ونص او لا كنعطي 2 نقط على 2 بالتالي كيقدر يحصل على نقطه كامله ديال هاد 2 او كيحصل على 0.75 ديالها او كيحصل على نص نقطه ديالها ديال 2 نقاط او كياخذ غير واحد الربع ديال النقطه. اذا كنلاحظوا بان ليكزيكسيون هنا تيبقى ستابل. باغ كونطخ في الكاليفيون تيكون كي سا شونج من 3 ل 5. باغ كونطخ الكومبوزيسيون هنا لاحظنا بانه عندها فالور اللي كبيره تقدر كتبدا من 6 ديال لي بوين وكتمشي حتى ل 4 ديال لي بوين. اذا الله المعين وبالتوفيق ان شاء الله. بون كوراج.